شفت كذلك يعني في نفس السياق، شفت الصورة تاع رئيس الجمهوريه، الصورة اللي داروها وسائل الاعلام العموميه، بكل احتراماتي للعمال تاع القنوات العموميه، نتكلم عن الناس اللي راهم مصدر القرار، كيفاش يزوروا الصوره، صوره مزوره، الصورة تاع القنوات العمومية والصورة تاع Le Petit Journal ماهوش كيف كيف. انا حشمت كي شفت الرئيس فمو محلول وقريب يريق، ويقولوا لنا وهاد احزاب الموالاه وهاد الناس اللي راهم يقولوا لنا الرئيس لاباس به. انني شفت بلي الرئيس ماهوش لاباس به، راه مريض ومفروض يروحوا يداويوه، يروحوا يعالجوه وربي يشافيه، ماشي يجيبوه لنا رئيس ما على بالو بوالو. واللي راهو يقول بلي الرئيس لاباس به، نعاود نقول واش قلت، نتحداهم يجيبوه 5 دقائق في التلفازه يخطب علينا. انا شفنا على عيوب، بصح هاد الشيء هذايا بيرم هاد l'humiliation هذا بينا، راهم يتمسخروا بينا، راهم يطيحوا بينا، راهم يطيحوا بينا. هذا ما عندنا. اذا هما راهم يقولوا بلي رئيس الجمهورية راهو رمز تاع الدولة، هاي لماش تشبه الدولة. شفنا الصورة تاع الدولة.